بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. في هذا اللقاء أنا أذكر حكم الاحتفال بمولد النبي صلى الله عليه وسلم. الاحتفال بالمولد بدعة محدثة أحدثها الفاطميون في القرن الرابع الهجري، وأحدثوا بدعا كثيرة، من ضمن ذلك بدعة المولد، وأحدثوا 6 مواليد: مولد النبي صلى الله عليه وسلم، ومولد علي بن أبي طالب، ومولد فاطمة، ومولد الحسن والحسين والخليفة الحادر حين ذاك. وبلون كينا يروا ما كان كيست وانتي وليد آمنوا واي بدأ مولدا أكما بيكا مو بدأ هدو بيهدو كيست دلقمتو أكوان سنة تاتيتي دلقمتو، لكن اسم بدأ سنة متي هدو نما سنة سيتما يوان يزيد بطن إلو لايو كنافو اسم سنة متي بدأته بينه أكست الراغرون برباچسا. مالف جنان رسول ربي صلى الله عليه وسلم هندلينه، صحابة رسول ربي صلى الله عليه وسلم هندلينه، أكسما ورّي أكي أسي تابعيني أتباع التابعين هندلينه، وانكنا وندلقه أمتا قرون مفضلة بود رفتو وان كان فيده. كنافو والرسول ربي هندلقين، وان أبي بكر عمر عثمان هندلقين سنة جنة كرا جنة دلقون أرقمانا. وانتكن مو بدع. رسول ربي صلى الله عليه وسلم كجرا: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. نمني وان إسلام ما كيس هنجر، وان شرعي كين كيس هنجر، إسلام ما كيس فيده إسرة ديفا مالا إراهن كيبلمو إراهن فورمو جدا. كناف بلوان كينا موليني بدعة غرتي شريعة كيسا أصلي هنكمنه يوكامو رغا وهيتو كهنكمنه جچا. نمني وان كان فيده أمة فاطميوتا جنان دولة غرتي فاطميوتا ورّا عبيديوتا إسان كيسا ونكون الأفه وقال إبا أفورين بودا. بدعة هدو فيدني، بدعة هدو أومني أچي كيسا مو بدعة سان كيسا بدعان مولدا إسي تك. إسان يروسانيت مولدا هدو مواليدا هدو أومن سان كيسا توكو مولد رسول ربي صلى الله عليه وسلم. واني كان أقول أني مالي تشبها بالنصارى، إسان لالني نصارانو عيسى راف عيدا قوتي جراني إسان اللي أكس قراني أكس يادن جتشا كيسا أمو إسلام ما بلسو لأن إسان ديمانيف إسلام ما بلسو في وان كان راوتني جتشا. كناف مولد نبي محمد صلى الله عليه وسلم أومني، أكسما كعلي بن أبي طالب أومني، كفاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم أومني، أجرّا كحسني في حسين اللي أومني، كان خليفة يرو سنجر اللي أومني جتّا. كان كيست أجرّا ورّا كبودا كوان كان حقيقة إساهم بينه كراسه وللرافوله هجا أماتت إرتلولي دين سه إرتبوه ربوكسه أكستي أوفتا جرا جتّا. كناف وانتي كنا مو بدعة إسلام ما كيسا وان قودن كمنه كان بينه وفي الراموتو الرئيسون برباچسانا وان كان الرتموتو وان رسول ربي وفي ساتي هندلقين وان صحابة ربي رسول ربي إسا هندلقين دلقون كرا جنة وان شريعة كيسا هنجر انتهو. كنافو نمني بدعة تكا إسلام ما كيستي دلقه إسلام ما نراهن كيبلتو إرتي ديفا مالا يوكا نمني سنو شريعة كان الرتي ديبي سيجرا، شريعة إسلام الرتي ديبي سيجرا، شريعان ناقصة أنا تتقو تججو وفكيسا قبوان تاتف كنافو هم برباچسو ججانا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وبالله التوفيق، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Oh
ah